المارشميلو اكلة الحلو الوحيدة اللي بتاكل فعلا 5 دقائق شغل مو اكثر. الله، وبنسمي بالله وبنستمتع. بسم الله. والله على كمية الشوكولاتة اللي حطيناها توقعت تطلع ثقيلة، بس طلعت خفيفة وكثير كثير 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 طيبة. اول شيء حيلزمنا جاط بايركس يكون ظريف، وهلا حنبلش نصف في قلبه تقريبا نص كيلو من البسكوت السادة. بسم الله. ولا لكم هيك اسهل. ومن بعد ما حطينا طبقتين ثلاثة من البسكوت صار وقت نحط طبقه من الشوكولا، بس انا بالنسبة لي حشكل بين ال dark والعاديه لان هيك بتطلع طعمتها بتجنن. يا سلام. بسم الله. طبعا حتى الاطراف لازم نعبيهم كثير منيح. وهلا صار وقت نجيب المارشميلو يا رب، وبنحاول نغطي البايركس عنا كثير منيح. بسم الله. والله نطبقهم. والله شكله كيس واحد ما راح يكفي، بدنا كيس ثاني، يعني هذا 300 جرام هذاك 300 جرام، بدنا 600 جرام. الله يستر ما يكون بدنا كيس ثالث كمان. الحمد لله كيسين كفوا، مع العلم اني حاسب حسابي وجايب كيس ثالث. المهم هلا بناخذها على الفرن شغال من فوق ومن تحت درجه حرارة 140 بس، بنحطها بتاكل وقت تقريبا ثلث ساعة.